السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم رجعنا لكم بواحد الفيديو جديد. غادي تشارك معكم العصير، غادي تشارك معكم ماما عصير مركز ديال الحامض. كيجي زوين ولذيذ وخفيف على القلب. المهم كيفاش على القلب منعش. ايوا صافي البنات، غادي نخلي لكم ماما تكمل معكم الوصفه ديال اليوم. ما تنساوش لي لايك كما ديما. ديروا لي لايك البنات، ما تخسروا والو. وتابوناو عندي في القناه الا كنتي اول مره كتشوف القناه. ابونا في القناه، ولكن الا كنتي ديجا عندي في القناه فراكم ابوني بلا ما تضغط على ابوني باش ما تحيدليش ابوني عاوتاني. ايوا صافي البنات، وما تنساوش عاوتاني تكومونطيو ليا شي كومونتير زوين، فضلا وليس امرا. قولوا لي راه كثرتي علينا، ولكن ماشي مشكل، هانيه. على قبل وجهي وقبل وجه ماما. ايوا صافي البنات، نخليكم تكملوا الوصفه وهانتوما معايا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ صحه مزيان؟ كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنوا ان شاء الله تكونوا مزيانين وعلى خير وبخير. نتمنوا ان شاء الله تكونوا كيعجب لكم هذا الشيء اللي كنديروا، تقبلوا علينا بهذا الشيء. والله العظيم راه انا بعدا كنفرح ملي كنوجد معكم شي حاجه. ديما جيهان كنقول لها نوضه بنتي ندير معاهم اللي كاين. دابا تولفت معكم ونتمنى لكم ان شاء الله تكونوا حتى نتوما مزيانين ونكونوا خفافين على القلب ديالكم ان شاء الله. وقلت لها اليوم البنات نوجد معكم واحد المركز ديال الحامض، كيجي زوين البنات ومزيان ومنعش. واخا دابا البرد مش كيجي زوين. انا كنوجدوها البنات هكا وكنديرو هكا في القراعي وكنديرو في الفريغو حتى الصيف. كنجبد وكنديرو هكا الا جا عندي هكا شي واحد ولا لينا ولا اللي كاين. ودابا عندي واحد الكميه صغيره بغيت نوجد معكم، غير كميه صغيره ماشي شي حاجه كبيره، لحقاش انا كندير بكميه كبيره. كنشري الحامض دابا راه وقته ورخيص، كنشري بكميه كبيره وكنوجد كميه كبيره وكنديرو في الفريغو. دابا عندي قلت لها ندير معكم بالكيلو هكا. عندي كيلو ديال الحامض هكا راه مغسول، غسلته مزيان بالشتاء والماء وشويه د الخل. كنغسلو مزيان وكنخليه يتقطر هكا في واحد الشبكه وكنمسحو. وعندي هنا قلت لكم كيلو ديال الحامض، وعندي نص كيلو راه عبرته هنا في الميزان، نص كيلو ديال السكر. هذاك الشيء اللي كيدي صافي البنات. ودابا البنات غندوز نوجد معاكم الطريقه كي كنوجدو. قلت لكم راه كنوجدو دابا معاكم غير بكيلو. نتوما باش تعمروا الا درتي كيلو ديال الحامض ديروا نص كيلو ديال السكر، الا درتو 2 كيلو ديال الحامض ديروا كيلو ديال السكر. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوني ان شاء الله، ونوجد معاكم ونرجع عندكم ان شاء الله. صافي البنات رجعت لعندكم. عندي هنا الحكاكه هكا رقيقه، وعندي واحد البانيو هكا شويه صغير، وعندي الحامض. ندوز البنات. عندي الحامض هنا، هاد القشور الصفر اللي كاين الفوق كامل غنحكوه. غنحك غير القشور الصفر، ما نوصلش للابيض لتحت. الا وصلت للابيض راه كيجي مر. يا خصني غير هذا الصفر وصافي. ها البنات هكا هكا. كي قلت لكم دابا وقت ديال الحامض شويه رخيص ومزيان بنادم غيوجد منه هذا المركز ديال العصير ويخبعوه في فريغو. ديروه في القراعي هكا ديال سميتو. دابا نوري لكم الطريقه حتى الاخر ان شاء الله شحال ديروه في اللترو ديال الماء. كندور هكا على هذه القشور الصفر كامل البنات. صافي البنات ها هي قلعت لها كاع الصفر اللي فيها، غير الصفر كي قلت لكم ما ديروش البيض، ما تحكوش هكا تشدوه تحكوا حتى البيض معاها. الا حكيتوا البيض قلت لكم غيجي مر.
غندوز وحده اخرى عاود معاكم. هربات ليا ما بغاتش مسكينه نحكها. ايوا صافي البنات، مهم غنحكوا انا كامل هكا. راه وريت لكم الطريقه ونكمل هذا الكيلو كامل. ها هو البنات كي كيجي غنكمل هذا الكيلو ونرجع معكم البنات. صافي البنات رجعت لعندكم. ها هو هذاك الحامض، ها هو هنا حكيته كامل كي قلت لكم. نحكوا غير القشره هذيك الصفراء الفوقانيه، غنطرفوها هنا بالطرف. صافي هذه كملت بها. عندي هنا هو هذاك الحامض كاع قلعت له هذاك الصفر، وعندي العصاره هنا غنعصر هذا الحامض كامل. نقطع هذا نعصرو هكا، هذا كيلو كامل نعصروه. الا عندكم العصاره ديال الكهرباء ديال الضو ديروها. انا غير كميه قليله بغيت ندير غير في هذه. كنشوف الكاميرا واش كتشوفوا معايا ولا ما كتشوفوش. اللي بغى يدير كميه كبيره يدير يدوبل. كي قلت لكم كيلو ديال الحامض نص كيلو ديال السكر، والطريقه هي هذه. درتو 2 كيلو ديال الحامض ديروا كيلو ديال السكر. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوني. ضروري البنات شي الحامض يكون فيه الماء بحال هذا، راه مزيان فيه الماء كيخرج واحد الكميه مزيانه. راه كاين شي حامض ناشف ما فيه كاع الماء، ما تلقاي ما تعصري فيه. يكون الحامض صفر على برا مزيان ويكون فيه الماء. صافي البنات، هي هذيك الكميه ديال العصير الحامض راه كملتوه. ودابا ندير هاد نص كيلو ديال السكر. راه عندي هنا هاد الحامض. نزيد عليها هذاك عاود شويه. راه عصرت انا خرجوا لي 2 هاد الطاسات صغار. قلت لكم هذاك كيلو ديال العصير ديال الحامض خرج لي فيه مزيان الماء، زعما راه خرج لي هاد الكميه مزيانه ديال الماء. صافي البنات، المهم غنكملو هكا. غنخليوه غنحركو السكر مع هذاك القشور ديال الحامض هكا مزيان، ونغطيوها البنات بواحد سميتو ونديروه في الثلاجه. ومره مره ولا نخليوه دابا البرد نخليوه غير على برا. مره هكا واحد كل مثلا نص ساعه بنادم يمشي عنده يحركو
حتى الغدا ان شاء الله بحال هذا الوقت ان شاء الله غنرجع ندور نصفيه ونكمل معكم الطريقه ان شاء الله. دابا غنديرو هكا على الطرف ونغطيه، وكل نص ساعه غنمشي عندو نبقى نحركو مره هكا، في نص ساعه هكا نمشي نحركو حتى الغدا ان شاء الله ونصفيه ونرجع معكم. صافي البنات، هو كي كيجي راه خليته ليله كامله البنات. شتي راه كيجي بحال السيرو، هذاك السكر اللي فيه يذوب كامل، كيبقاش السكر كاع فيه، كتبقى غير هكا السيرو وصافي. هكا كنخليه ليله كامله، ومره كنحركو، كنمشي عنده هكا ونحركو وكنخليه حتى داب السكر داب كامل. صافي البنات، دابا غنصفيه هنا. عندي واحد الصفايه هنا وهذه، نشوفوا بشحال غيعطينا. هذا اللي كيبقى البنات، هذا الشيء اللي كيبقى كنديروه في واحد سوبيره صغيره ولا شي ميكا، كنديروه في فريغو. كنديروا هكا الحلوه، كندير هكا شي مسكوته ولا شي حاجه كنديرها فيها، شي كيكه ولا. صافي البنات، غنكمل الطريقه نصفيه هكا. هادشي اللي عندي هنا نصفيه ونرجع معكم. صافي البنات، هو صفيته كامل. هذا غنخليه هنا. اللي ما خصكم تكون الصفايه رقيقه البنات، ولا واحد الثوب هكا بيض ونقي غتصفيو فيه، غيخرج هكا صافي ما فيش هذا الخش ولا. صافي هذا غنخليه هنا يتقطر هكا، عاد مازال راه كيتقطر، عاد ندير في واحد الميكا ونديروه في الفريغو. وعندي هنا غنجرب معكم الطريقه كيفاش. عندي هنا وحده بشحال الكميه اللي كيخرج. غنديروا واحد الكاس هكا ديال العنبه، جوج كيسان البنات ولا 3، نتوما والخطوره اللي بغيتو خاطر مزيان بزاف ولا بغيتوه خفيف، بغيتوه حلو ولا يكون شويه ماشي حلو بزاف. غنجيب واحد القرعه ديال الماء بارده ونزيدها معكم. صافي غنزيدوا هذا الماء. بغيتو تزيدوا السيرو فيه زيدوا، الا جالكم هكا 2 كيسان في ليطرو مسوس زيدوا السيرو. نتوما قلت لكم كيفاش كتبغيو الحلاوه، واش حلو بزاف ولا شويه ماشي حلو بزاف. ها هو البنات، صافي البنات، هو العصير كي جا راه كيجي زوين البنات ومنعش كيبرد القلب. ايوا نتمنى ان شاء الله تدعمونا في هذه القناه. ايوا ديروا جيم وتجربوها البنات، تردوا علينا. هو هذاك الاخر غنديرو هنا في واحد صبيره هكا. صافي البنات، غنبلع عليه ونديروه في الفريغو. راه هو ماشي كيجمد قاصح، غتهزو هكا غير بالمعلقه وديروه في الكاس، تعبروا ليطرو 2 كيسان ديال العنبه في ليطرو ديال الماء.
ايوا صافي البنات، هذا هو العصير ديالنا ديال اليوم. كنتمنى يعجب لكم ان شاء الله، ولا عجب لكم ما تنسوش تابوناو عندي في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله، وديروا لي لايك. وكنشكركم كنقول لكم شكرا. وقبل ما ننسى كنبغيكم وكنحماق عليكم.